मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस استفحل أمره وعظم خطره حتى غدت أمة الإسلام أمة ضعيفة ممزقة الأوصال، وأصبح لزاما على العلماء والمفكرين أن يبينوا للأمة سبيل خلاصها ويوضحوا أخطاءها لتجتنب بذلك مواطن الضعف والتمزق. ولا ريب أن ذلك يستلزم أولا البحث عن هذه الأسباب، وعلى ضوء ذلك ما هو الحل. فما هي يا ترى هذه الأسباب وما هو الحل؟ ذلك ما سيعرض له فضيلة المحاضر، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالسا؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أساتذتي ومشايخي في الجامعة وإخواني طلبة العلم، أن الوقت قصير وأن الحديث طويل، ولكني ألخص القول وأقول وبالله التوفيق أن الناس كانوا مختلفين قبل بعثة رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ووحد الناس تحت لواء الإسلام، تحت لواء التوحيد، بتعاليم القرآن وتعاليمه الميمونة المباركة، فكان الناس أمة واحدة ولم يكن هناك أي خلاف. وكلما اختلف الناس ما بينهم جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرضوا عليه قضاياهم، فحكم فيهم رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، وانتهى ما كانوا يرونه بينهم من الخلاف في الرأي أو من الخلاف في الفهم. وهكذا كان شأن المسلمين في حياة رسول الله صلوات الله وسلامه عليه إلى أن انتقل إلى رحمة ربه، ولم يتركهم إلا على محجة بيضاء ليلها كنهارها، وكان يعرف بأنه لا بد من الخلاف في الرأي ومن الخلاف في الفهم. فماذا يعملون بعدما لا يجدون بينهم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ والله بعلمه بين قبل انتقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جوار رحمته بأنه سيكون الخلاف. وماذا يجب على المسلمين عندما يختلفون في مسألة من المسائل وقضية من القضايا؟ فقال
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، أي إن كنتم مؤمنين فعليكم رفع هذا الخلاف، لأنه لا ينبغي أن يبقى خلاف بين المسلمين، عليهم أن يتحدوا وعليهم أن يتفقوا، وواجب عليهم أن تكون كلمتهم واحدة وأن يكون رأيهم واحد وأن يكونون متعاضدين متعاطفين ينصر بعضهم بعضا، لأن الخلاف ينشئ النفرة والبعد، وهذا ما لا يرضاه الله وما لا يرضى رسوله صلى الله عليه وسلم. ولقد بين هذه الحقيقة الله تبارك وتعالى في كلامه المحكم حيث قال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، أي أن العداء والقتال والتباعد بين المسلمين والتباغض هذا ليس من الإسلام في شيء، بل إن دل هذا على شيء دل على أن بقية الباقية من الكفر أو من آثاره موجودة بين الناس، وهي التي تفرق كلمتهم، وهي التي تشتت شملهم، وهي التي تمزق جمعهم، وهي التي تفرق بينهم. فعليهم أن يلتزموا كتاب ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم، وكلما ينشأ بينهم الخلاف فعلى المسلمين واجب ولازم أن يرجعوا إلى كتاب الله وأن يرجعوا إلى سنة نبي الله صلى الله عليه وسلم، لأن كتاب الله لا يوجد فيه التناقض، لو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وهكذا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم الثابت عنه لا يوجد فيه التعارض والتناقض، لأنه هو الناطق بالوحي بضمان من الله وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ومعنى هذا بأنه كلما رجع المسلمون إلى كتاب ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم ارتفع الخلاف. وفعلا حينما كان المسلمون مؤمنون حقا وقع بينهم خلافات كثيرة، وبعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم مباشرة، ولكنهم ماذا فعلوا؟ هل تعذب كل واحد برأيه؟ وهل تعصب كل واحد بفكره؟ وهل قام كل واحد بقوله قال أنا هذا أقول ولا أترك هذا القول؟ لا، بل أكثر ذلك رجعوا إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأي الفريقين وجد أن كتاب الله يناصر أخاه ترك قوله وأخذ بقول أخيه. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تعرفون أنتم تلوة العلم كلكم حينما انتقل إلى رحمة ربه كان هناك إلى الخلاف، هل ترى على رسول الله صلى الله عليه وسلم الموت أم لم يطرأ عليه؟ فقال قائل منهم من قال أن رسول الله مات أقطع عنقه، والقائل ليس برجل هين بل هو الفاروق الأعظم رضي الله تعالى عنه، الذي قالت عنه أم المؤمنين زينب رضي الله تعالى عنها إن القرآن ينزل في بيتنا ولكن ينزل على رأي عمر. هذا هو عمر قائل هذا القول، واستل سيفه فلم يستطع أحد أن يتكلم أمامه. وحينما سمع هذه المقولة الصديق، نعم الصديق، نعم
الصديق الذي من لا يقول له الصديق فلا صدق الله قوله في الدنيا ولا في الآخرة، كما قاله جعفر بن الباقر في كتاب الشيعة المعروف أن أبا بكر هو الصديق، ومن لم يقله الصديق فلا صدق الله قوله في الدنيا ولا في الآخرة. فجاء الصديق ودخل هجرة عائشة ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجا عليه، فقبل جبينه ورجع إلى مسجد رسول الله وصعد المنبر فقال كلامه المشهور: ألا اسمعوا أيها الناس، من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم بعد ذلك لم يقل هذا القول وقال أنا قائل هذا الكلام، لا، بل استدل على كلامه بقول الله عز وجل حيث قرأ آية من القرآن: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. والحوادث كثيرة وكثيرة في ضبط رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي أي موضع يدفن. وبعد ذلك الخلاف المشهور، الخلاف في من يكون خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال الأنصار: منا أمير، والمهاجرون أسروا إليهم وقالوا: لا، هذا لا يكون. فاختلفت الآراء وتضاربت الأقوال، وقد بلغ الكلام إلى حد السيف، إلى أن قال القائل وهو الصديق رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن الخلفاء سيكونون من قريش، فبعدما سمعوا كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم تركوا النزاع وأسروا إلى اعتناق قول رسول الله صلى الله عليه وسلم والامتثال به، فهذا هو الإيمان. إن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ولا يطول من الحديث، ما الحديث ذو شجون، وهناك مسائل كثيرة أريد أن أصيرها في هذا البحث أو في هذه المحاضرات. فكثيرا من الخلافات وقعت في عهد الأصحاب، ولكنها رفعت بالرجوع إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا بد لها أن تنتهي، ولا بد لها أن ترتفع، لأن الله ضمن هذا حينما قال: إن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ولكن حينما يكون خلاف مبني على المقصد الحسن وعلى النية الحسنة آنذاك يرتفع الخلاف. ولكنه حينما يكون خلاف مبنيا على المؤامرات، على الدسائس، على الخطة المدبرة، فهذا الخلاف لا يرتفع. وأسباب الخلاف عديدة، منها اختلاف العلماء لأجل اختلافهم في فهم المسألة، في الفكر، في الرأي، في الفتوى، في الحكم. سئل سائل ولم يكن أمامه نصا من القرآن ولا نصا من السنة حسب علمه ومعرفته، فاجتهد في ضوء الكتاب والسنة، فأداه فكره إلى رأي، وسئل عالم نفس هذه المسألة فأبدى رأيه في ضوء الكتاب والسنة.
وسئل رابع، لكنهم كلهم قالوا إذا وجدتم حديثا من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم نصا من القرآن والسنة تعارض رأينا، قولنا، فكرنا، فهمنا، فتوانا، فاتركوا قولنا وتمسكوا بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا ما قاله العلماء. هذا الخلاف كيف نشأ؟ ينبغي أن نفهم. كان هناك العلماء كثيرون، ولم يكن آنذاك كتب الأحاديث مدونة، لم يكن. واحد سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا في مسألة ما ولم يبلغ عالما ما، لأن لم يكن كل عالم عنده من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلغه حديث لم يبلغ حديث آخر، بلغه سنة ولم يبلغه سنة أخرى، بلغه قول من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبلغه قول آخر، فبنى حكمه على حسن النية وامتثالا بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. من اجتهد فأخطأ فله أجر، ومن أصاب فله أجران. اجتهدوا أصابوا وأخطأوا ولهم أجر عند الله. فهناك تضاربت أقوال العلماء، أقوال الأئمة، أقوال المحدثين، أقوال الفقهاء رضي الله عنهم كلهم أجمعين، اختلفت أقوالهم، لكنهم قالوا كلما أبدوا رأيهم عليكم بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، اتركوا قولنا بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم تكاثلت الحمم وكثرت فهم الرجال وقل العلم، فاتقوا ما قاله الأئمة أساتذتهم ومشايخهم. فهكذا بقي الخلاف. ولو أرادوا أن يرجعوا قول كل قائل إلى كلام الله وإلى كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن آنذاك خلاف شديد. على كل حال هذا الخلاف مبناه حسن النية وحسن القصد، ولم يكن من وراء ذلك قصدا غير طيب. وهناك كان سبب الخلاف الجهل، الناس ما فهموا مسألة. كثير من الخلافات التي هي موجودة اليوم منشأها الجهل وسببها عدم العلم. كثير من الناس الذين يظنون بأن ما قاله أصحاب الإمة أو أصحاب الجبة لازم أن يمتثل به، فمن ترك أقوالهم كأنه ترك كتاب الله. وحينما يورد عليهم آية من آيات القرآن أو حديث ثابت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا فهذا الإمة لا يفهم هذا، صاحب الجبة هذا لا يفهم هذا، أنت الذي جاي تفهم. هذا سببه الجهل، لأنه لم يضمن الله سبحانه تبارك وتعالى لعمة ما ولا لجبة ما بأنه لا يخطأ. ولذلك قال إمام هذه المدينة المنورة كل يؤخذ من قوله ويرد عليه إلا صاحب هذا القبر، لأن الله تبارك وتعالى ضمن حفظه فقال ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ولا أطيل الكلام، هذا أيضا كان سبب الخلاف. وهناك سبب آخر، وهذا الذي أريد أن أفهمكم أيها الإخوة. هناك سبب آخر للخلاف، وهو الخطة المدبرة والمؤامرة التي أحكمت نسيجها من قبل أعداء الله وأعداء رسول الله وأعداء هذه الأمة المجيدة وأعداء هؤلاء الجيل الميمون المبارك الذين رفعوا راية الله
كلمة الله ونوروا بطاء الأرض بنور ربهم والذين جاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. أرادت اليهودية الأثيمة أن يسد هذا النور وأن يهجم ذلك الجيل المبارك وأن يطعن فيهم وأن يقف أمامهم وأن يسد طريقهم وأن يشوش المسلمين وأن يوقع العداوة والبغضاء بينهم وأن ينشئوا خلافا لا يرتفع واختلافا لا ينتهي. هذه اليهودية الأثيمة قررت ودبرت وأحكمت المؤامرة وأرسلوا شخصا من أبنائهم ألا وهو عبد الله بن سبأ اليهودي الماكر الخبيث الذي أنشأ بين المسلمين وروج فيهم عقائد لا تمت إلى الإسلام بصلة قريبة ولا بعيدة. ولا يمكن أن ينتهي الخلاف بينهم وبين المسلمين بتعبير صحيح، لأنه كيف يرتفع الخلاف؟ يرتفع الخلاف بالرجوع إلى كتاب الله وبالرجوع إلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذان الأساسان المهمان لقطع النزاع وقطع الخلاف، وهو قضاء على هذين الأساسين المهمين. فماذا قال؟ قال: أما القرآن فمحرف ومغير فيه، زيد فيه ونقص منه كثير. طيب الآن اختلف معنا أناس، كيف نرفع الخلاف؟ نقول له ارجع إلى كتاب الله. يقول: أي الكتاب؟ قلنا: الكتاب الذي نزل على محمد صلوات الله وسلامه عليه. قال: هذا الكتاب غير موجود. قلنا: هذا الكتاب موجود والله ضمن حفظه. إنا نحن نزلنا القرآن، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال: المحفوظ الذي موجود في اللوح المحفوظ. قلنا: الله يقول هذا الكتاب لا ريب فيه. قال: نعم، المقصود من هذا الكتاب الكتاب الذي نزل على محمد صلى الله عليه وسلم، والله لم يقل الكتاب الموجود. قلنا: الله يقول لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. قالوا: نعم، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، الكتاب الذي هو موجود عند معدومنا الذي دخل في السرداب. يا ناس كيف يرتفع الخلاف الآن؟ نرجع إلى أي شيء؟ نرجع إلى أي شيء؟ أنت تسجل بعد ذلك، لتسجيلك لا أعيد. لأن الوقت ضيق وأنا مليء من الغضب ما أدري إيش الذي يقول. فقالوا إن هذا القرآن الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. نعم، لا يأتيه الباطل، لكن أين هو القرآن؟ قلنا: هذا هو. قالوا: لا، هو القرآن موجود الذي دخل في السرداب عند الغائب. فقلنا: سبحان الله، إمامكم معدوم وقرآنكم معدوم. هذا الخلاف كيف يرتفع؟ ممكن أن يرتفع بالرجوع إلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا: وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أين هي؟ قلنا: هذا هو المنقول. قالوا: ممن نقل؟ قلنا: من أبي بكر وعمر وعثمان وطلحة والزبير وخالد وسعد وأبي هريرة وعبد الله بن عمرو رضوان الله عليهم أجمعين. قالوا: هؤلاء كلهم مرتدون، وكلام المرتد لا يؤبى به. افهموا أيها الإخوة، ما هي أسباب الخلاف بين المسلمين؟ كيف أنشأوا الخلاف؟ الرواية تقبل حينما تنقل وتروى من
ومن ثقات إلى ثقات، ولكن الرواة الذين ارتدوا كيف يعتمد على روايتهم؟ فأي شيء بقي؟ قالوا لم يبق شيء وإمامنا دخل في الغار. قلنا يا الله، كان المفروض بأن تدخلوا خلفه وإذن الغار حتى نحن نسلم منكم. أنتم ليش بقيتم؟ اذهبوا إلى ما ذهب هناك إمامكم. قالوا لا، نحن باقون. ومش باقين، بل نحن الذين نرفع راية الإسلام. وكثير من الناس خدعوا بأباطيلهم، وكثير من الناس خدعوا بضلالاتهم، وكثير من الناس، ولا أقول الجهل، بل كثير ممن ينتمي إلى العلم وممن يدعي الزعامة وممن يدعي معرفة السياسة وممن يدعي القيادة. هؤلاء القادة إذا كان الغراب دليل قوم فماذا يكون؟ تعرفون أجز البيت، صدر أنا قرأت أجز أنتم تعرفونه. وماذا سيكون؟ سيهديهم سبيل الهالكين، وقد قال قائل سيهديهم إلى أرض الغراب. فماذا سيصير يا ناس؟ الإسلام ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله بسورة القرآن وبسورة سنته المطهرة صلوات الله وسلامه عليه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فقالوا بأن أبا بكر وعمر وعثمان وكبار الصحابة بل كلهم، والرواية موجودة في أقدس كتاب القوم ألا وهو الكافي للكليني، فيقول إن الناس كلهم ارتدوا بعد رسول الله إلا ثلاثة: مقداد وأبو ذر وسلمان. أين ذهب أم رسول الله العباس؟ يا أيها الذين تدعون حب آل البيت وموالاتهم، أين ذهب سيد أهل البيت الذي قال فيه الرسول عليه الصلاة والسلام إن عباس عمي وسن أبي؟ أين ذهب عباس؟ قالوا وفيه نزلت هذه الآية: من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل السبيل عياذا بالله. والكتاب أقدم كتاب القوم في الرجال ألا وهو الرجال للكشف. قالوا إن الناس كلهم يرتدوا. طيب كلهم يرتدوا إلا ثلاثة: مقداد وأبو ذر وسلمان. أين ذهبت أم المؤمنين عائشة الصديقة الطيبة الطاهرة المطهرة بشهادة القرآن رضي الله تعالى عنها؟ ويقول القائل وما أردأه، يقول في بلدة من بلاد الإسلامية ويا للأسف ومن بين العرب، الحمد لله ما وفق الله أحدا من العجم هذا الكلام، لابد أن يكون هناك داعية للعجم أيضا. فقال ردا على المحاضرات التي ألقيتها في تلك البلاد، يقول هذا الباكستاني جاء ليفسد علينا بناتنا وأبناءنا. قلت أما الأبناء فنعم، أما البنات فلست بمتعود على ذلك. يقول في الشريط هذا الموجود قبل الأمس أتاني أحد من الإخوة من تلك البلاد، يقول جاء ليفسد ويدافع عن عائشة وحفصة. اسمعوا ولا تضحكوا وابكوا ولا هذا القول. يقول هل عائشة أمته أو خالته؟ يقول بنفس هذا الكلام. فإن شاء الله سوف أذهب إلى تلك البلاد وأقول له أنت تقول أمته والله مئات الأمات والخالات فداء على سيدتنا عائشة رضي الله، بل أمهاتنا فداء. هذه أم المؤمنين بنفس القرآن، ومن لم يقلها أم المؤمنين فليس بمؤمن. الذي لا يظنها أما لا يعتقد فليس بمؤمن بنفس القرآن، لأن الله يقول النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه وأم المؤمنين عائشة التي كان الصحابة
العشرة منهم يقفون على بابها ليسألوا مسألة من مسائل الشريعة. هذه العائشة التي سئل عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال حينما سأله سأل من أحب الناس إليك يا رسول الله؟ قال بنفس واحد عائشة. قال ومن الرجال يا رسول الله؟ قال أبوها. أنت تقول أنها كافرة بنفس القرآن، وبأي نفس من القرآن تقول؟ أي القرآن تقصد؟ نحن لا نعرف هذا القرآن. أما القرآن الذي نزل في بيت عائشة، هذا القرآن هذا يخبرنا بأن الألسنة الخبيثة حينما تكلمت في ذات عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها، الله لم يتحمل هذا الكلام حتى أنزل 18 آية لعفتها وطهارتها وبراءتها. هذه العائشة. أنت تقول هذه أمتك وخالتك؟ نعم، كل الأمات والخالات وكل الأمهات فداء على عائشة رضي الله تعالى. كنت أتكلم قالوا أن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم كافرات، وأن أرحام رسول الله كافرون، وأن أسهاره كافرة، فمن بقي مؤمن؟ قالوا أن القرآن لا يعتمد عليه، وأن السنة المطهرة هي منقولة من الكفرة والمرتدين عياذا بالله. فعلى أي شيء يكون الاعتماد؟ يكون الاعتماد على قول ابن يهودي أرسل بخطة مدبرة إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم لينشئ بين المسلمين الخلاف. فقال أول كلمة قالها ماذا قال؟ أن عليا وصي رسول الله. اسمعوا مني ودعوا النقاط على الحروف. إن عليا وصي رسول الله، وإن القوم غصبوا حقه. طيب الذين يقولون بهذا القول هم متمسكين بأزيال من؟ هل وردت وصاية علي رضي الله تعالى عنه في القرآن أو في السنة؟ قالوا نعم وردت. قلنا أين وردت؟ قالوا وردت في كلام الله عز وجل: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك في ولاية علي، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. قلنا هذا غير وارد في القرآن. قالوا كان واردا وأبو بكر حذف منه. ما اغتصبوا خلافة علي فحسب، بل اغتصبوا آيات من القرآن. قلنا طيب، وهل الولاية والوصاية نزلت في آيات أخرى؟ قالوا ثلثي القرآن لم ينزل إلا لولاية علي ووصايته. قلنا هذا القرآن وين؟ قالوا أن الباقي الثلث، وثلث القرآن راح على أدراج الرياح. هذا الخلاف كيف نشأ؟ وأقوله من جيبي يشهد على كلامي أكبر كاتب كتب في الرجال وأكبر كاتب كتب في الفرق، ألا وهو النوبختي الشيعي الذي يقولون عنه أن داره كان مرتعا للشيعة، والكشي كبيرهم في الرجال الذي قالوا فيه كل من كتب في الرجال فهو عيال على الكشي. ماذا يقول؟ الشهادة التي تكون من فم الأعداء، من فمك أدينك. قالوا إن أول، انظر كيف الحق يظهر. قالوا في كتبهم إن أول من قال بوصاية علي رضي الله تعالى عنه وبولايته وكاشف مخالفين وأظهر البراءة منهم وكفر أبا بكر وعمر وعثمان، وقال فيه مثل مقولته في يوشع بن نون وفي موسى، قال فيه أي علي أول من قال بهذا الكلام هو عبد الله بن سبأ. ثم
بعد ذلك يقول القوم: ولذلك قال من قال إن أصل الرفض مأخوذ من اليهودية. ظلموكم يا قوم حينما قالوا إن أصل الرفض مأخوذ من اليهودية. لا، أن أصل الرفض مأخوذ من السماء. أنت تشهد بنفسك أن أول من قال بوصاية علي وببدايته وكاشف مخالفيه وأظهر البراءة منهم وكبر أبا بكر وعمر وعثمان هو عبد الله بن سبأ ابن اليهودي الذي كان يسعى بين الناس بالفتن وبالتهم على سيدنا عثمان رضي الله تعالى عنه، والذي لم يكن يستحيي من رجل قال فيه الرسول عليه الصلاة والسلام: ألا أستحيي من رجل تستحيي منه ملائكة. الرجل الذي لا تستحيي منه قال فيه ما قال. من قال؟ أنتم بشهادتكم تقولون أن أول من قال هذا الكلام كان عبد الله بن سبأ. طيب أنتم تركتم هذا الكلام؟ لم تتركوا هذا الكلام، بل جعلتموه أصلا من أصول مذهبكم، فقلتم وأدخلتم تلك الكلمة في أذانكم: أشهد أن محمدا رسول الله وعلي ولي الله خليفة رسول الله بلا فصل. قلتم: الذي لم يجعل خليفة رسول الله بلا فصل، هل تستطيعون بأذانكم أن تجعلوه الخليفة بلا فصل؟ كيف؟ ثم ومن أغرب الغرائب أن علي رضي الله تعالى عنه نفسه لم يكن يعتقد ما اعتقده القوم، والكلام في كتبهم. قلنا أن علي رضي الله تعالى عنه كيف كان خليفة رسول الله بلا فصل؟ قالوا لأنه ابن عمه. قلنا أهو كان وحيدا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ألم يكن هناك أبناء أعمام آخرون؟ كيف الترجيح؟ هناك أبناء عباس، ثم بعد ذلك أكثر من هذا هناك أبناء أبي طالب موجود وعلي أصغرهم. هناك معالي الأساتذة وفضيلة المشايخ يعرفون أن عقيل أكبر منه. لو كان مسألة لأنه ابن العم وعلى ذلك يستحق الخلافة، فالمفروض أن يكون عقيل، وأكثر من ذلك ابن العم بعد والعم مقدم. إن كانت هذه القرابة هي التي تجعل فيه الخلافة، فالمفروض أن يكون العباس هو خليفة رسول الله، لأنه لم يطلق على ابن العم إلا لفظة ابن العم، والعم هو سبب القرابة. فإن كان مسألة القرابة ينبغي أن يكون عم رسول الله هو الخليفة. قالوا أخطأنا. قال أخطأنا، قل نغفر لكم خطاياكم. والسارق يؤتى في البلاد التي لا تحكم بالإسلام يؤتى له كل مرة. معلش، سرقت مرة لرجل فقير، اذهب إلى شيخ عمر واسرقه الآن، ثم بعد ذلك نحاكمك. معلش، تركناك مرة واحدة. قالوا أخطأنا، هو يستحق الخلافة لأنه سحر رسول الله، أن الرسول عليه الصلاة والسلام زوج ابنته فاطمة منه. قلنا طيب إن كان هذا هو أن الله حينما أراد شيئا قال له كن، وكان أمر الله إن ربك فعال لما. هل يمكن أن يرد قضاء الله وقدره؟ كيف هذا الكلام؟ قالوا طيب ما فهمنا. مرة رابعة قلنا نحن هل خدم أبيكم حتى نجلس إلى آخر الليل؟ يلا روحوا فكروا، ثم بعد ذلك تعالوا اتفقوا. قالوا القضية من ناحية أخرى. قلنا هات. قالوا أن اختيار الخليفة ليس من حق الناس. قلنا وعلي لم يكن يعتقد عكس ذلك، والكتاب كتابكم، وهو أقدس كتاب عند القوم، وهو نهج البلاغة. علي رضي الله تعالى عنه يرى رأي المسلمين، يرى رأي أبي بكر وعمر، يرى رأي الأنصار والمهاجرين، حيث يقول أيها الناس اسمعوا. قال مخاطبا معاوية رضي الله تعالى عنه حينما عارضه بالخلافة، قال إنما الشورى للمهاجرين والأنصار، ليس لأحد الحق أن ينكر أو يرد، إنما الشورى للمهاجرين والأنصار.
إذا اختاروا رجلا وسموه إماما كان ذلك لله رضا، فليس لغائب أن يرد وليس لحاضر أن يختار. هذا ما يقوله خليفة الراشد الرابع عندنا والإمام المعصوم عندكم والكتاب كتابكم. قالوا ما فهمنا كلامه. قلنا مشكلة، أولا ندرس كتبنا ثم ندرس كتبكم ثم نعلمكم. هل نحن فارغون لهذا يعني؟ ما نعمل أي شيء آخر. وأصحاب الفضيلة خاصة انظروا إلى هذا الكلام. والله لو كان هناك رجل يقدر لوزنني بالذهب، ولذلك أكثرت الوزن. يوما ما سيأتي شخص يزنني بالذهب وأنا أكثر الوزن حتى يكون الذهب أكثر. أنتم تقولون أن الخلافة هي أمر الله، وأمر الله كان في علي، وليس لأحد حق أن يختار شخصا. الله جعل من فهو يكون الحاكم والأمير والسلطان والخليفة. قلنا طيب فماذا صار؟ قالوا الناس ظلموه. قلنا طيب الآن صفي له الجو. انظروا هذه المسألة، وهذه العبارة ينبغي أن تكتبوا بأحرف من نور. والله لو ما حفظتم من الله عبارة واحدة ما يستطيع كل من يوجد في الأرض أن يجيب على هذا ويرد هذا بفضل الله ومنه وتوفيقه. لا يوجد في العالم أحد يستطيع رد هذا الكلام. حينما طبله الجب واستشهد عثمان بن عفان ذو النورين المغفور له المبشر بالجنة من الناطق بالوحي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاء الناس إليه يسعون، وجاءت الخلافة إليه تسعى، فقالوا مد يدك نبايعك. فماذا قال؟ المفروض أن يقول أهلا وسهلا مرحبا، ظلمت وقهرت وأبعدت وطردت، والآن الحمد لله وصل الحق إلى صاحب الحق. لكن ماذا قال؟ والكتاب كتابكم. قال دعوني والتمسوا غيري. كتاب نهج البلاغة، دعوني والتمسوا غيري. أنا ألقيت في بلدة ما المحاضرة، فقام رجل رأسه صغير وإمامته كبير، والإمامة طاغية على عقله. وأنا سألت المشايخ ليش يجعلون هذه الإمة الكبيرة على رأسهم؟ يقولون حتى لا يدخل العقل في مخهم. سد الطرق. طبعا حينما لا يريد أن يدخل واحد يقفلون الأبواب. قفلوا أبواب عقولهم حتى لا يدخل، لأن القلنسوة يرتفع ويدخل الشيء، وهذه الإمة بهذا الكبر بفضل الله الهواء لا يدخل فيه. يا ناس قام قال هذا قاله غضبا يا باكستاني. قلت شو معنى الغضب؟ قال هذا مثل هذا بأن رجلا يكون جائعا فيأتي وقت الطعام فلا يطعمونه، فيأتي وقت آخر لا يطعمونه، ثم يأتي غداء آخر لا يعطونه الغداء، ثم يأتي عشاء لا يعطونه العشاء. طيب ثم بعد ذلك يأتون له بالطعام، فهذا يقول يلا روحوا ما أكل، روحوا ما أكل. فقال هذا دعوني والتمسوا غيري، يلا روحوا، أنتم ظلمتموني والآن جئتم إلي ما أقبل. قلت لكن يا ابن الحلال أنت مثلك كمثل المسكين الذي لم يكن يصلي، فقال له واعظ خطيب عالم صلي، قال في القرآن لا تقربوا الصلاة. قال بعد هذا قال ومن قرأ القرآن كله؟ هذا ما قرأته وأنت تقرأ فتعمل به باقي، هذا هو دابك. قال كيف؟ قلت أن عليا رضي الله تعالى عنه قطع دابر المتآمرين، حيث قال حسب زعمكم في أقدس كتابكم دعوني والتمسوا غيري، فلم يكتفي بهذا الكلام، ولو اتفق لكان كافيا، لأن سامعين العرب، والعرب إنهم عقل يفهمون معنى الكلام، لكنه ماذا قال؟ هذا الكلام اكتبوا. قال دعوني والتمسوا غيري فإني لكم وزيرا خير لكم مني أميرا.
فإني لكم وزيرا خير لكم مني أميرا، بأني كنت وزيرا للصديق، كنت وزيرا للفاروق، كنت وزيرا لذي النورين، فجربت ومارست الوزارة فنجحت فيه. اجعلوني وزيرا واجعلوا الخليفة الحاكم السلطان أمير المؤمنين رجلا آخر. والكلام في نهج البلاغ. دعوني والتمسوا غيري فإني لكم وزيرا خير لكم مني أميرا. لو كان يعلم بأن هذا حكم الله لم يكن لعلي أن يرد قضاء الله، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. لم يكن لعلي الخيار أن يختار الوزارة بالأمارة، كان عليه أن يمتثل قول الله، وكان يتحتم عليه أن يقبل الخلافة ولم يرد، لأن الله يقول ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم ليس الخيار للمسلمين أن يختار إما هذا ذاك، لا، لم يكن لهم الخيار. كيف تقولون هذا الكلام؟ قالوا أنتم دائما تأتون بالقرآن ونحن قلنا لكم بأن القرآن لكم لا نعترف بذلك، كلما نختلف معكم تأتون بالقرآن. قلنا طيب لا نأتي بالقرآن، نسأل عليا رضي الله تعالى عنه لماذا تردوا على الذين يسعون إليك بالخلافة؟ لماذا تردوا عليهم وتقول لهم دعوني والتمسوا غيري؟ ثم بعد ذلك لم يكن هذا. حينما جعل الخليفة والحاكم والأمير والسلطان استدل على أحقية خلافته بأحقية خلافة أبي بكر وعمر وعثمان. إن كان يعتقد خلاف ذلك لم يكن له أن يتمثل وأن يستدل وأن يأتي ببرهان يكون فيه دليل على صحة خلافة أبي بكر وعمر وعثمان. فماذا قال عليه لمعاوية رضي الله تعالى عنه حينما رد عليه؟ قال بايعني القوم الذين بايعوا أبا بكر وعمر وعثمان. والكلام في نهج البلاغة. بايعني القوم الذين بايعوا أبا بكر وعمر وعثمان، أنشأوا الخلاف الذي ليس له أساس، فقط لصد سيل النور للهجوم على الإسلام، للقضاء على العقيدة الصحيحة المبنية على الكتاب والسنة، ما دام الكتاب غير موجود. ثم بعد ذلك يأتي ناس يقولون لا، نحن لا نقول بتحريف في القرآن. قلنا كيف؟ قالوا إيماننا بأن هذا القرآن هو الموجود. قلنا هذا تقولونه تقية، لأن دينكم مبني على الكذب الذي سميتموه باسم التقية، ورويتم كذبا على جعفر أنه قال لا دين لمن لا تقية له، لا دين لمن لا تقية له. تقولون تقية وإلا عقيدتكم غير هذا. قالوا كيف؟ قلنا 2000 مش 100 200 300 400 500 2000 حديث شيعي موجود في كتبكم كلها تدل وتصرح وتنبئ بأن هذا القرآن محرف ومغير فيه. 2000 حديث 2000 رواية، وكلها في أصح الكتب عندكم، كلها تدل بأن القرآن محرف ومغير. ولذلك قال من تسمونه خاتمة المحدثين ألا وهو الملا باقر المجلسي اللعان السباب الشتام الذي لا يذكر اسم أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة إلا يسبق بكلمة اللعنة ويلحق بكلمة اللعنة. وشيء غريب أيها المشايخ، هو كتب في كتابه جلاء العيون يقول أن رسول الله لم يمت إلا بخطة مدبرة من قبل حفصة وعائشة. قال أن حفصة وعائشة هي التي وضعت سم في طعام رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومات رسول الله من أثر هذا السم. فمعنى هذا حفصة وعائشة قاتلتان لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هو يقول من ينكر عقيدة التحريف في القرآن فهو ينكر المذهب الذي نحن ندينه، لأن مذهبنا مبني على الاعتقاد بأن القرآن محرف ومغير، وهو صادق.
ولماذا؟ لأنه لو لم يكن هذا الكلام، هو صادق في هذا الكلام، لو لم يكن هذا الكلام فلأي شيء أسس هذا المذهب؟ إن يعترف بالقرآن والسنة فما فائدة تكمين هذا المذهب؟ ايش الفائدة فيه؟ ثم بعد ذلك لو سلم بالقرآن والسنة، لو سلم بالقرآن فكيف تثبت ولاية علي ووصايته؟ لأنهم يقولون أن الإسلام بني على ثلاثة: الولاية والشهادة بالتوحيد والرسالة والصلاة، وقالوا أهمها ولاية علي بن أبي طالب. طيب ما دام ذكر الصلاة في القرآن وما دام ذكر وحدانية الله عز وجل في القرآن ورسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم في القرآن، أين ولاية علي؟ لا يمكن أن يثبت هذا المذهب إلا بعدما يقال بأن القرآن محذوف مغير. وأعجب من ذلك أنهم لا يقولون فقط بأن القرآن نقص منه، بل يقولون زيد فيه. يقولون تبت يدا أبي لهب وتب، لم يكن في الكلام، لم يكن في قول الله عز وجل. نعم. فكنت أقول بأن هذا الملا باقر المجلسي يقول في كلامه، وحقا يقول بأنه لا يقوم مذهبنا إلا بعد أن نعتقد بأن القرآن محرف ومغير، ويقولون ليس معناه بأنه نقص منه، بل يقولون أنه زيد فيه. فماذا زاد؟ قالوا تبت يدا أبي لهب. لم يكن هناك اسم أبي لهب موجود في القرآن، زاده أبو بكر وعمر للتعريض على رسول الله صلى الله عليه وسلم، للطعن عليه لأنه أمه. طيب أيها الناس المحبين لأعمام رسول الله ولو كانوا كفرة، أنتم تكفرون المسلم عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه، وتقولون أن هذه الآية معاذ الله نزلت فيه من كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى بعد سبيلا. يكفرون عباس ويقولون، ينقلون عنه الملا باقر المجلسي ينقل أن علي رضي الله تعالى عنه قال بعد من انتخب أبو بكر خليفة قالوا ولماذا لا تقدم نفسك؟ حسب روايتهم معاذ الله، قال فمن بقي لي رجلان ضعيفان ذليلان عباس وعقيل. هذا ما تقولونه في أعمام رسول الله الذين أسلموا. كيف تقولون؟ قالوا نعم هكذا نقول، بأنهم زادوا في القرآن ونقصوا منه. فماذا نقصوا؟ قالوا نقصوا ولاية علي، نقصوا كل آية كانت في مدح آل البيت. قلنا من هم آل البيت؟ قالوا علي. قلنا كل علي؟ قالوا لا نصف علي. قلنا كيف؟ نعم هذا ما يقولونه. قلنا كيف؟ قالوا لأن كل أولاده ليسوا من أهل البيت. انظر، إن كان هو من أهل البيت كان المفروض أن يكون كل أولاد لعلي رضي الله تعالى عنه داخلون في آل البيت. قالوا لا، ليسوا بداخل. محمد بن الحنفية ليس بداخل، أبو بكر بن علي ليس بداخل، عمر بن علي ليس بداخل، عثمان بن علي ليس بداخل. ما لكم تتعيرون حينما تسمعون هذه الأسماء؟ نعم علي رضي الله تعالى عنه كان يحبهم حبا جما، ولذلك حينما ولد له الأولاد بعد الحسنين سماهم بأسماء أبي بكر وعمر وعثمان. والكتب التي تشهد ليس كتب السنة بل كتبكم أنتم، فهذه الكتب التسعة التي ذكرت بأنه حينما ولد لعلي رضي الله تعالى عنه أول ولد ولد له فسماه باسم محمد تيمنا بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الذي لقب وعرف واشتهر باسم محمد بن الحنفية. ثم ولد له ولد فجاءه الناس وهنؤوه على ولادة الولد، فقالوا ماذا سميت ولدك؟ بماذا سميت؟ فقال باسم صاحب رسول الله في الغار بأبي بكر. ثم ولد له ولد فسماه بعمر، ثم ولد له ولد فسماه بعثمان، ثم ولد له ولد فسماه بعباس. فقالوا ولماذا أخرت عمك عباس؟ قال أخرته حيث أخره الله عز وجل. والكتاب كتابكم عدوه، تاريخ اليعقوبي الشيعي، مروج الذهب للمسعودي الشيعي المتعصب. ينبغي أن تنتبهوا، كثير من الناس يجهلون هذه الحقائق، يظنون حينما يسرد لهم روايات
في الثاني على أصحاب رسول الله صلوات الله وسلامه عليه من أمثال هؤلاء الناس يظنونه بأنه كتب معتبرة، بأنها كتب معتبرة، وأن كتابه رجال موثوقين. هذا المسعودي شيعي متعصب خبيث، وقد لف عليه الطرفان السنة والشيعة. السنة قالوا بأنه شيعي، والشيعة قالوا بأنه شيعي. فهذا هو المسعودي يذكر بأنه سمى أبناه بأبي بكر وعمر وعثمان، ثم الأربلي في كشف الهمة، ثم ابن الصائص في الأصول المهمة في معرفة الأئمة، ثم المجلسي في جلاء العيون، ثم الأصفهاني في مقاتل الطالبيين. فهؤلاء، ثم المفيد في الإرشاد، ثم الطبرسي في الأعلام. فهؤلاء التسعة كلهم ذكروا بأن علي رضي الله تعالى عنه حينما ولد له أولاد سماهم بأسماء أبي بكر وعمر وعثمان. فلماذا كان يسميهم إن كانوا آخذين حقه وغاصبين خلافته؟ فلماذا سمى أبنائه بأسمائهم؟ ثم بعد ذلك وأكثر من ذلك حينما ولد لولده الحسن أولاد، ثم ولد له بالحسن وهو المعروف بالحسن المثنى، ثم ولد له ولد. انظر تيمنه بصاحب رسول الله في الغار، ولد له ولد فسماه باسم أبي بكر. يذكره اليعقوبي، يذكره المسعودي، يذكره المفيد، يذكره الطبرسي، يذكره الأربلي، يذكره ملا باقر المجلسي. ثم ولد له ولد فيسميه بعمر، ثم ولد له ولد فيسميه بعثمان، ثم الحسين ولد له ولد فأول ولد ولد له سماه باسمه علي، ثم ولد له ولد فسماه باسم أبي بكر، ثم ولد له ولد فسماه باسم عمر. هذه الكتب. ثم بعد ذلك حينما قتل جميع أبناء الحسين في كربلاء بقي الوحيد ألا وهو علي بن الحسين الملقب بزين العابدين، حينما رأى بأنه لم يبقى في بيته أحد مسمى باسم أبي بكر كنا نفسه بأبي بكر، والشاهد على ذلك كتابكم جلاء العيون، والشاهد على ذلك كتابكم كشف الهمة. ثم ولد له ولد فسمى أول ولد ولد له محمد وهو الملقب بمحمد الباقر، ثم ولد له ولد فسماه بعمر، حتى لا يخلو بيت رسول الله باسم من اسم أبي بكر وعمر. هذا هو حبهم لأبي بكر وعمر، أنتم تبغزونهم. ثم بعد ذلك يأتي شخصا ويقول يا شيخ نعم هذا كان، نعم أنا أقول له أنت تبكي مكرا كما كان يبكي إخوة يوسف حينما وضعوه في البئر وأرادوا قتله، هكذا تبكون بعدما قتلتم حسين. ثم بعد ذلك تذكرون بقايا كربلاء، يقول يا ريت يا حسين أنت مت في الغربة في الوحشة. طيب واحد كان جاهل، أنا لا أقول وعياذ بالله أنا أقول، لكن واحد جاهل سمع قال إن كان هناك الغربة والوحشة الحسين ليش جاء هناك؟ طيب يقول يبكي الناس يا حسين أنت. وثم بعد ذلك يذكرون ناسا قتلوا مع سيدنا الحسين رضي الله تعالى عنه، لكنهم أيها الإخوة انتبهوا يذكرون أبناء الآخرين، يذكرون بأنه قتل معه عمرو بن محمد ومحمد ابن فلان وأبناء وقيل وأبناء جعفر وعرفة ابن عوسجة وفلان. تذكرون أسماء أبناء الآخرين، فلما لا تذكرون في بقايا كربلاء أبناء أبي الحسين ألا وهم أبو بكر وعمر وعثمان؟ ولما لا تذكرون أبناء الحسن الذين قتلوا في كربلاء وهم أبو بكر وعمر وعثمان؟ ولما لا تذكرون أبناء الحسين وهم أبو بكر وعمر؟ لما لا تذكرون؟ لا تذكرون لأن المستمعين حينما يستمعون هذه الأسماء يستغربون ويقولون من أين جاءت هذه الأسماء؟ إن كان علي وأولاده يبغضون هؤلاء فلما سموا أسماء بهذه الأسماء؟ واحد قام قال سمى هذه الأسماء حتى يعرف بأن هذه الأسماء في ذاتها ليست بقبيحة، ولذلك سمى. قلت وبفضل الله هذا أثبتتم على أن كتب هذا واحد من يرد علي وعلى كتبي يقول هذا بكتري لا يفهم بأنه سمى بأسماء هذه الأسماء حتى يعرف الناس بأن هذه الأسماء في ذاتها ليست بقبيحة. فقلت
الفعل الذي فعله إمامك المعصوم الأول والثاني والثالث والرابع، لما لا تعمل بمثل ما عمل هؤلاء؟ لا يوجد في القوم رجل من الشيعة يوجد في بيته أبو بكر وعمر وعثمان، لا يمكن في العالم. وهذا حفظا من قبل الله عز وجل قداسة هذه الأسماء حتى لا يتنجس بهؤلاء النجساء الأنجاس، هذا من الله عز وجل. طيب، ثم بعد ذلك يقولون أن مذهبنا لا يقوم إلا على تلك الروايات التي تخبر وتنبئ وتصرح بأن القرآن محرف ومغير. كان هناك اسم أبي بكر، كان هناك اسم عمر، كان هناك اسم عثمان، أين كان؟ قال يوم يعض الظالم على يديه. كان هناك يوم يعض أبو بكر على يديه. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ عمرا خليلا. هذا يقول من هدف؟ قالوا حرفوا الذين تسلطوا الى الحكم ولذلك تسلطوا، وكان اسماؤهم مذكورة في سورة لم يكن الذين كفروا، فحذفوا جميع الاسماء لان القرآن كان يشهد على كفرهم وعلى نفاقهم. قلنا طيب، ان كان القرآن يشهد على كفرهم ونفاقهم، فالرسول عليه الصلاة والسلام لماذا قدم أبا بكر قبل انتقاله إلى رحمة الله؟ لماذا لم يقدم علي؟ ولماذا لم يقدم الحسن؟ ولماذا لم يقدم الحسين؟ فلا تتعجبوا لأن الحسن والحسين كانا صغيرا. لا، هم يقولون أن الإمام حينما يولد، حينما أول يوم يولد وهو يقرأ القرآن، يولد وهو يقرأ القرآن، يولد وهو يسجد لله، يولد وهو إمام. طيب هذان الإمامان وأبوهم ثالث كانوا موجودين، الرسول عليه الصلاة والسلام لماذا قدم أبا بكر وقال يا الله والمؤمنون، يا الله في السماء والمؤمنون في الأرض أن يكون نائب رسول الله غير أبي بكر رضي الله تعالى عنه. يا الله والمؤمنون، لا ينبغي لقوم أن يكون فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره مهما يكن مقامه وشأنه. فالرسول عليه الصلاة والسلام وضع يده ولا كتف أبي بكر رضي الله تعالى عنه، فقال هذا نائب من يقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا هو الإمام، هذا نائبي وهذا إمام لكل من يقتدي برسول الله صلوات الله وسلامه عليه. هذه الروايات كلها منقولة من المرتدين. ماذا يكون الحل؟ الحل حتى نختصر القول، الحل ذكرت أشياء ثلاثة أسباب الخلاف بين المسلمين. أسباب الخلاف حسن النية، حسن القصد، خطأ في الفهم أو الرأي، هذا واحد، هذا منشأه حسن النية. رجل سئل فأفتى حسب علمه في ضوء الكتاب والسنة. وهناك سبب آخر وهو الجهل، منشأه الجهل كما ذكرت في كتابي البريلوية، الكتاب الذي كتبته عن الفئات الخرافية. هم أصلا المساكين لا يفهمون، يقولون أن رسول الله حاضر المنازل، والدليل على ذلك قالوا أن هؤلاء الصوفية والمشايخ هؤلاء حاضرون وناظرون والرسول الله سيدهم. قلنا هؤلاء حاضرون ناظرون كيف؟ قالوا لأن السيد البدوي بعدما قبر، بعدما مات، فكان كلما يأتي يوم ولادته كانوا يقيمون على قبره الأرس، الأعراس. أرس هذا نحن لم نفهم ايش الأرس هذا؟ أرس نحن نفهم الزواج، قالوا نعم هذا الزواج، يعني يوم الوفاة، يوم الممات، يوم الموت. قلنا زواج من؟ قالوا زواج مع الله. يعني الأرس هذا ما يقولون، قلنا هذا يوم الأرس. طيب يقولون مرة تأخر مريده عبد الوهاب الشعراني، والناقل هو الشعراني نفسه في كتابه، يقول تأخرت أيام الأعراس، أيام الأعياد إلى القبر يومين،
فبدأ شيخ البدوي وهو مقبور يرفع حجاب القبر ويقول ليش ما جاء عبد الوهاب؟ طيب يا ابن الهلال ان كنت تعرف ليش تسأل؟ ليش تسأل؟ قال بس كده يا سيدي شيخ كده. طيب قال فتأخرت يومين ثم بعد ذلك جئت، وقبل ان ادخل على جناب الشيخ وقع نظري على جارية حسناء وامرأة بيضاء شبيهة الوجه. طيب ما الذي حصل؟ قال وقعت في قلبي ونسيت الشيخ. هكذا ينبغي للمريدين ان يعملوا. قال فتوقفت برهة من الزمن فناداني الشيخ عبد الوهاب اولا تاخرت ثم بعد ذلك بقيت في فوق جارية ولا تتقدم الي وانا منتظر لك. قال ذهبت وانا مرتبط. قال الشيخ قلت السلام عليكم. قال الشيخ وعليكم السلام كيف الحال؟ قال طيب واولادك كيف؟ قال كلهم يبكون على افتراقي منهم ومجيئي اليك. هذه الكلمة مني. طيب قال ليش تأخرت؟ قال هكذا يا شيخ. قال اظن ان جارية وقعت في قلبك. وعبد الوهاب رجلا صادق ما شاء الله لا ينبغي ان يكذب. يقول لا ينبغي لمريد ان يكذب امام الشيخ. نعم وقعت في قلبي. قال يلا روح وهبتها لك. قلت كيف يا عبد لي وهي تاجر فلاني؟ قال ما انت اخذت الا جاء ذلك التاجر واهدى هذه الجارية للشيخ نزلها اوقفها على قبره. ثم بعد ذلك رفع الشيخ الحجاب وقال للمجاورين اذهبوا بهذه الجارية الى عبد الوهاب وقولوا له ان الشيخ وهبها لك. فقال فاذا جارية تاتي الي فنظرت اليه مشبوها متحيرا هائرا. قلت كيف هذا؟ فالشيخ عرف ما يخطر بباله ولم يعرف ماذا الذي قدمه وما الذي اخره. طيب قال ثم بعد ذلك جاء النداء قال يا عبد الوهاب قد وهبنا لك وماذا تنتظر؟ اذهب الى الهجرة الفلانية واقضي بها حاجتك. فانا قلت في كتابي تعليق صغير قلت انا ولدت في بيئة الوهابية والاسرة الوهابية ما كنت اعرف بان هذه الهجرات التي بنيت على القبور لاي شيء بنيت. فعرفت بعدما قرأت كتاب الشيخ عبد الوهاب بانها بنيت لهذا الشيء. لان الشيخ يعني لا ينبغي ان يذهب منه مريدوه محرومين. فهذا مبناه ومنشاه الجهل ليس شيء عقل. مبناه الجهل الناس لا يفهمون. فالحل للخلاف الاول الرجوع الى كتاب ربنا وسنة نبينا صلوات الله وسلامه عليه. ينبغي ان نفهم كل ما بقى من الخلاف في الرأس او من الخلاف في الفتية او من الخلاف في الحكم او من الخلاف في المسألة لا ينبغي لمؤمن ان يتعصب لشخص مهما كان شأنه ومقامه لا يصغره ولا يهينه ولا يحتقر ولا يتكلم في شأنه وهو معجور عند الله. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اجتهد إن أصاب فله أجر وإن أخطأ فله أجر وإن أخطأ فله أجر وإن أصاب فله. هذا معجور عند الله. ولكنه لا ينبغي لشخص أن يعرف قول رجل ثم يعرف قول رسول الله يعارضه او نصا من نصوص القرآن تخالفه ثم بعد ذلك يقول لا انا لا اترك قول هذا الشيء. هذا لا ينبغي لمؤمن. هذا ينبغي لمؤمن ان يرفع الخلاف بين المسلمين بالرجوع الى الكتاب وبالرجوع الى سنة النبي الكريم صلوات الله وسلامه عليه. هذا حل الخلاف. ان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر. والجهل الخلاف الذي منشأ الجهل التعليم الوعظ النصيحة. ينبغي ان يعلم هؤلاء المساكين الذين لا يعرفون بان الدنيا اين وصلت. لا زالوا مقيمين في الظلمات. اجعلوهم في النور، في نور من كتاب الله وفي نور من تعاليم رسول الله صلى الله عليه وسلم. اما الخلاف الذي منشأه سوء النية وسوء القصد والخطة المدبرة ضد الإسلام وضد المسلمين فهذا ليس خلاف بين المسلمين. هذا ليس خلاف بين
بين المسلمين، بل هذا خلاف بين المسلمين وبين غير ينبغي أن يفهم. لا يمكن حل الخلاف إلا بين المسلمين. ما الذي يعتقد بأن القرآن محرف ومغير فيه والقوم كلهم يعتقدون اسمه؟ أنا كفيل لهذا. كل من ينكر أتوا به إلي، أنا أثبت، فاتوا به إلي. لا يوجد رجل من القوم إلا ويعتقد بأن القرآن محرف ومغير فيه، لأن الأحاديث التي تصرح وتنبه وتخبر بأن القرآن محرف ومغير فيه بلغ عند القوم حد التواتر. بلغ عند القوم حد التواتر. وأنا بفضل الله وفقت فأثبت في كتابي الذي سمع حديثا ولعل بعضكم اطلع عليه وهو الشيعة والقرآن، أوردت في هذا الكتاب 1200 حديث، 1200 حديث من أمهات كتب القوم، كلها تدل وتنص بأن القرآن محرف ومغير. لا يوجد رجل واحد الذي لا يقول بهذا الكلام. نعم، هناك الآن يقولون للخداع حتى يخدع المسلمين، أما عقيدتهم فمبنية على هذا، وللكلام صلة، لأنه لو دخلت في هذا المسألة بأنهم ليش يقولون وكيف يقولون به سيدخلون من الكلام. ثم بعد ذلك أساس الإسلام الثاني الأول القرآن، وهم لا يعتقدون بهذا القرآن. وأساس الإسلام الثاني هو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم الثابتة منه، وهم يقولون أن حالة السنة، أن رواة السنة، أن نكلة السنة كلهم كفار ومرتدون عياذا بالله. فمعنى هذا لم يبقى من الإسلام شيء، لا القرآن ولا السنة. فكيف يكون معهم الكلام؟ يكون الكلام معهم مثل ما أمر الله عز وجل نبيه وصفيه محمدا صلوات الله وسلامه عليه: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم وليدين. ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم. إن كان تريدون أن تكونوا مسلمين حقا اعترفوا بالقرآن حقيقة، واعترفوا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم الثابتة منه. اعترفوا يعني وإلا أولا اعتراف الإدخال في الإسلام، الدخول في الإسلام، الاعتراف بالكتاب والاعتراف بسنة رسول الله المطهرة، فهكذا يرتفع الخلاف. وإلا بعض الناس يقول خلونا من هذا الكلام يا ناس. هكذا قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: اتركنا يا رسول الله أن تفرقت بين الأب والابن والزوج والزوجة والأخ والأخ. الرسول قال إيش؟ لا ما فرق، قال بل وحدتهم تحت راية الإسلام. هل ينبغي أن يكون الاتحاد تحت راية الإسلام؟ والذي لا يريد أن يحمل راية الإسلام والذي لا يريد أن يستدل براية الإسلام ماذا نستكين نقول له؟ فأيها الإخوة، قد قال الله عز وجل في كلامه المحكم: اعتصموا بحبل الله جميعا. من قد خاطب المؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم. فهم المخاطبين بقول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأما الغفلة من الناس ينبغي أن يعلموا وأن يفهموا، فإن أسروا فحكمهم حكم كبرائهم. أقول قولي هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस चैनल यूट्यूब ते चलदा यज़दानी शहीद मीडिया सर्विस।